سؤال بيطرح نفسه، هو اللي اتكسر بينفع يتصلح تاني ولا لا؟ المفروض ان معانا النهارده عربيه توسان ان اكس 4، والمفروض ان انتوا زي ما انتوا عارفين انها بتغير كلاتشات اللي الناس بتخاف منها اصلا. وبقول لكل الناس دايما ما تقلقش لانها بتتعمل عندي، فما تشغلش بالك بيها خالص. الفكره هنا ان العربيه طبعا وقت ما بتحتاج انها تغير كلاتشات بيبدا يحصل معاك مشاكل، اللي هي ايه؟ بتلاقي السحب ضعيف جدا، تقدر العربيه نقله ورا او قدام ما بتطلعش، لازم تدوس لها بنزين. لما بتيجي تتحرك كمان بتتحرك برجرجه، في ضعف في الطلعه، العربيه السحب بتاعها راح زي العربيات المانوال بالظبط. لما الاسطوانه والديسك بتاعه يتاكلوا ما بقاش فيها سحب، ليه؟ في تهريب في الطاقه اللي خارجه من المحرك، ما بتوصلش العجلات، في سليبنج او في نقدر نقول ان هو تزحلق، ما بيمسكوش على بعض خلاص. طيب احنا المفروض ان احنا بنعمل ايه؟ احنا المفروض ان احنا بنغير، المفروض الصيانه اللي انا بعملها بعمل صيانه كامله بقى. الفتيس نزل بيتعمل له صيانه كامله. في العربيه الان اكس 4 تحديدا كمان بننزل الانطره بتاعتها، لازم نحل الانطره عشان ننزله. المهم بنطلع الفتيس، نبدا ان احنا نغير له اسطوانه وديسك، نبدا نغير له البلي بتاعه كمان، ودي غلطه بقى فيها بعض الصناعيه ان هو بيروح يغير اسطوانه وديسك ويسيب البلي بتاعه زي ما هو، اللي هو البلي زي بلي الدبرياج بليتين. لا، المفروض احنا بنغيرهم، بنغير القاعده بتاعتهم، بنغير كل حاجه، بنعمل معايره للاكتيويتر بتاعها، كمان بنغسل قلب الفتيس وننضفه، وكمان بنغير الزيت بتاع الفتيس. كل ده مهم قوي، اللي هو الزيت بتاع اللي بيقولوا عليه الميكا، احنا بنغير الزيت بتاع الجير المانوال بتاعها. فاذا لان انتوا عارفين الفتيس ده دراي بس فيه زيت بتاع التروس المانوال ده لازم يتغير برضه، بيجي له الزيت المخصوص بتاعه. الفكره هنا ان بعد الصيانه دي كامله بنبدا ان احنا نعمل لها اعاده معايره، وبنبدا ان احنا نكودها على الكمبيوتر، وبتطلع تجرب العربيه. السؤال بقى هنا، هل بعد الصيانه الكامله دي والشغل الكتير قوي ده العربيه بترجع لوضعها، ولا الشغل اللي بيتعمل فيها ده بيقلل من امكانياتها؟ خلينا نجرب مع بعض بقى في تجربه عمليه. نجرب العربيه دلوقتي، نقدر نقول من 0 ل 100 علشان نقدر نقف على القوة بتاعة العربية ونجربها تجربة مباشرة. دلوقتي احنا هنجيب العربية على الدي. انا فاصل هنا التراكشن كنترول، نظام الثبات الالكتروني، هتلاقي اللمبة بتاعته منورة لان انا فاصله خلاص. وكمان احنا واضعين العربية على وضع السبورت، او المود بتاعها على السبورت خلاص. خلينا نبدأ ونقول بسم الله. طبعا احنا عندنا ال 100 كيلو. طيب ده الاداء بعد التغيير. طيب ايه رايك؟ والله ما شاء الله انا مش متوقع ان العربيه بالاداء ده، وما شاء الله العربيه رجعت احسن من الوكاله. ان شاء الله. دايما العربيه بوديها الصيانات في الوكاله وللاسف ما كنت برجع زعلان، لكن المره دي ما شاء الله مع المهندس عصام راجل حبيبنا ومن زمان بتابعه على وسائل التواصل. ما شاء الله يعني الله يبارك له، العربيه ما شاء الله جميله جدا، وكراتشات ما كنتش برضو كنت مقلق ان انا اغيرها اصلا. طبعا لان لدرجه ان انا بتحل فتيس وبتاع، الموضوع اه مش كنت سهل. كنت بفكر فعلا ان انا يعني ابيع العربيه. بس مم. ما شاء الله يعني الواحد الحمد لله بالتجربه، الحمد لله الله يبارك له، وشاكر جدا للمهندس عصام. يا حبيبي ربنا يديك خير ويكفيك شرها يا يبارك رب. فيك يا رب. الاداء عامل ايه يا شيخ؟ ما شاء الله تبارك الله، احنا فعلا حد شفت كلمنا. التسارع بتاعها طالع عامل ازاي؟ ما العربيه شاء الله بتاكل في صعب الاسفلت، صعب لدرجه ان حتى بتاخد يمين في شمال من كتر ما الموتور ما شاء الله مطلع عزمه. العربيه منطلقه ما يعني. شاء الله بتجيب اداء عالي وتسارع سريع جدا ما شاء الله. ربنا يسترها بقى. يعني يستاهل المشوار. يستاهل طبعا. يا حبيبي يستاهل طبعا. تشرفني الله يبارك فيك يا تشرفني، الله باشمهندس. يكرمك يا رب. احنا شرف لينا والله ان تعرفنا على حضرتك يا يعني حبيبي تسلم. وان شاء الله والحساب والدنيا تمام، اهم حاجه معاك. زي الفل. تمام، ربنا يا رب يديك خير ويكفيك شرها يا رب، وشرفتوني ونورتوني مكانكم في اي وقت. الله يبارك. بس يا جماعه دي كانت النتيجه بتاعت التجربه، وده راي ملاك السياره بعد التجربه بتاعتها، واخليهم دلوقتي بقى يطلع يجرب هو براحته ويقول لنا ايه رايه. اشوفكم باذن الله على خير في تجارب جايه كتير وحلقات جايه اكتر. وما تنساش العنوان بتاعنا، هتكتب عصام غنام سيرش في جوجل او على جوجل مابس، وهتلاقي العنوان بتاعنا، وهتلاقي ارقام التليفونات للتواصل لو انت حابب ان انت تحجز معانا صيانه. اشوفكم باذن الله على خير في تجارب جايه كتير وحلقات جايه اكتر، وايه، السلام عليكم.